السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وفي ظروف جيدة ان شاء الله. عيدكم مبارك سعيد، الله يدخل عليكم هذا النهار بالصحة وبالسلامة وبالهنا وبكل ما كتمنوا يا رب. المهم سمحوا لي ما حطيت لكمش هذا الفيديو يعني نهار العيد. كنت عيانة، يلا هكا تحت لي الفرصة انني ندير المونتاج. مهم كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير كما شفتوا في الاول ديال الفيديو. شاركت معكم الفطور ديالنا ديال نهار العيد، فطور عادي، فطور ديال الناس الشعبيين. كنتمنى يعجبكم وشاركت معكم هكا جليلي بان لي لبست نهار العيد. المهم هاد الجلابه هذه كانت عندي مده، هذه اول مره غادي نلبسها. المهم كما قلت لكم شاركت معكم فيديو بكل عفويه، يعني ما زدت ما نقص داك الشيء اللي كاين راني صورته معكم. اول حاجه انا في الصباح غادي نوجد الفطور ان شاء الله. اول حاجه بديت بها غادي ندير البطبوط، حنايا ضروري نهار العيد، يعني العيد الكبير ولا العيد الصغير ضروري كنصايبو البطبوط. حنا معروفين الشلوح ضروري من البطبوط شي حاجه اللي ضروريه نهار العيد. ايوا صافي، بعد ما طيبت البطبوط يعني درت هكا واحد الكميه مهمه، من بعد درت البغرير. مهم ما شاركتش معكم الطريقه ديال البطبوط، راني فايته زعما شاركت معكم الطريقه. داكشي باش ما شاركتش معكم الطريقه باش ما يجيكمش الفيديو طويل. ايوا البغرير حتى هو ما شاركتش معكم الطريقه. المهم دابا البغرير انا تنديرو يعني بلا عبار، يعني عيني ميزاني تندير كميه ديال السميده مع شي شويه ديال الطحين فرص والخميره ديال الدار والخماره ديال الحلوى والملحه. ما كندير لا عسل لا سنيده لا حتى شي حاجه، وكنطحن جميع المكونات مزيان تقريبا واحد 10 دقائق. من بعد كنخلي العجينه ديالي ولا الخليط كيخمر مده واحد نص ساعه. ما كنطيبش انا البنات البغرير مباشره، كنخليها هكا واحد المده وصافي كنبدا نطيب. المهم نتوما كما كتشوفوا بغرير اللي تيجي خفيف وتيجي ناجح، كنتمنى ان شاء الله تجربوه. المهم الاخوات اللي ما شافوش الطريقه والمقادير ديال البغرير راني حطيت لكم الطريقه. البغرير غادي ينجح معكم من اول تجربه، كنتمنى ان شاء الله تجربوا هذا الشيء اللي درتها نهار العيد. مهم واحد الكيكه ما شاركتهاش معكم، درتها الليله قبل العيد، واحد الكيكه اللي كتجي خطيره بالنوكا. مازال ان شاء الله غادي نحط لكم فيديو مستقل هكا، يعني فيديو مستقل باش تاخذوا هكا المقادير بوحدهم. هنايا البغرير بعد ما طاب كيجي واحد البغرير البنات اللي خفيف بزاف، تيجي مثقب. كنتمنى ان شاء الله تجربوه، يعني نتوما كديروا القياس اللي بغيتو. انا دائما البغرير ما كنديرش القياس، غير ديك المره كنت بغيت نصور معكم فيديو داكشي باش درت لكم المقادير مضبوطين. صافي البطبوط ديالي حتى هو بعد ما طاب درته هكا في الطبسيل وغطيته بالسلوفان باش هكا يبقى سخون. بطبوط البنات اللي تيجي رائع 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 بزاف. درته غير بالطحين الفينو ودرت معاه الطحين فورس ونيدو، تقريبا واحد 3 المعالق ديال حليب غبره صافي، والملحه والخميره. العجينه دائما ديال البطبوط خاصها ضروري تدلك مزيان. وهنايا غادي ندي معايا واحد شويه ديال الحلوى، هذه الغريبه اللي كنت شاركت معكم الصحيه البنات، كنتمنى ان شاء الله تجربوها، سهله يعني دغيا كتوجد. وهاد الحلوى هذه ما شاركتهاش معكم، ما بقاش عندي الوقت مصوراها، ولكن ما بقاش عندي الوقت هكا باش نحط لكم فيديو. مهم من عجينه وحده خرجت منها 6 ديال الشكيلات، حطيت تما غير 4، ما حطيتش واحد الجوج. مهم واحد العجينه اللي كتجي زوينه زوينه بزاف، فيها حليب غبره. درت هذيك بالشوكولاط الابيض والشوكولاط الكحل، وهذه الغريبه العاديه ريش بوند درتها بالمذاق ديال الليمون، وهذه درتها بالمذاق ديال الشوكولاط. واحد الغريبه البنات اللي كتجي زوينه بزاف اقتصاديه، غادي تخرج عفوا غادي تخرج لكم واحد الكميه اللي تبارك الله ما شاء الله كثيره. غير 200 غرام ديال 200 غرام ديال الزبده عفوا، خرجت ليا 95 حبه وقيله ولا مرت 96 حبه. المهم تبارك الله واحد الكميه اللي هي كثيره.
درتها في هذا البلاطو هذا. وغادي ندير عليها السلوفان حتى هي غادي نديها معايا هانتوما كما كتشوفوا. يعني شي حاجه اللي هي بسيطه، ممكن نخرجوا منها حويجات اللي هما زوينين. هاد الغريبه البنات والله العظيم الا غير جربوها غادي تعجبكم. المهم بعد ما مشيت عند عمي، فطرت عنده، ما فطرتش البنات في الدار. راكم عارفين غير حنا 3 في الدار، ما مشيتش لعند الوالدين لظروف. المهم ما مشيتش، بقيت غير في الدار. المهم جلسنا فطرنا معاهم، دوزنا هكا واحد الوقيته زوينه الصراحه. من بعد جيت للدار غادي نوجد معكم الغداء. غادي ندير معكم طنجيه، واحد الطنجيه اللي كتجي رائعه. عندي واحد الكميه ديال اللحم ديال البقري. الصراحه كنت بغيت ندير الملج ولكن ما لقيتوش. صافي درت غير اللحم العادي. غادي ندير واحد المعلقه كبيره ديال الكمون حبوب، واحد طريف ديال الحامض مصير، واحد 4 حامضه، وغادي ندير واحد الضامه ديال الزعفران، وواحد الكركوبه ديال الثومه. انا الصراحه الثومه مبقاتش عندي حيت ما كنستعملهاش بزاف في رمضان، بقاو عندي غادوك الفصوصه. نتوما الا عندكم الثومه كثيره ديروا واحد الكركوبه. وغادي نحتاجوا لواحد 4 كاس ديال الزيت البلديه. الا درتو الغنمي ما تكثروش الزيت البنات، ديروا غير واحد الكميه اللي هي قليله. درتو البقري ديروا 4 كاس حتى نص كاس على حساب شحال درتو ديال اللحم. المهم خديت هنا واحد البانيو غادي ندير فيه تقريبا واحد الكاس صغير ديال الماء ولا كاس ديال العنبه. غادي نضيف معاه ديك ضامه ديال الزعفران، وغادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال السمن. نسيتها ما حطيتهاش مع المقادير. ضروري السمن في الطنجيه. هاد الطنجيه البنات والله العظيم الا كتجي بحال الطنجيه المراكشيه تماما. وهي نتوما الا عندكم الملج كديروه، ما عندكمش راه كتخدموا غير باللحم العادي. ما عندكمش اللحم كتخدموا بالدجاج، تتخدموا بالغنمي، تتخدموا باي لحم عندكم ماشي مشكل. ولكن هي تجيب البقري احسن. الا عندكم البقري ديروه، ما عندكمش. انا بعض المرات كنديرها غير بالدجاج والله العظيم الا تجي رائعه بزاف. المهم الطريقه راه هي سهله. كناخذوا هاد المكونات كاملين، تنديروا السمن مع ديك الضامه ديال الزعفران. الا عندكم الزعفران العادي شعره ديروه من الاحسن، انا ما عنديش، اكتفيت غير بالضامه ديال الزعفران. وغادي نديرو كما قلت لكم كاس صغير ديال الماء. غادي نخلط هاد المكونات مع ديك معلقه كبيره ديال الكمون. ما ديروش الكمون مطحون، ديروا الكمون حبوب، صهدوه واحد شويه وحكوه غير ما بين يديكم. صافي غادي نشرمل هاد اللحم هذا في هاد الاقامه هذه. ما ديروش الزيت باش هاد اللحم كيشرب ديك العطريه مزيان. الا عندكم الوقت راه كديروا هاد العمليه، ممكن ديروا هاد العمليه بالليل وتغطيو هاد البانيو هذا ولا بول ولا شي حاجه وديروه في الثلاجه يبات ليله كامله باش هاد اللحم ديالكم كيتنسم بالمذاق ديال الزعفران وبالمذاق ديال السمن. ما كاينش الوقت راه كتطيبوه مباشره. انا ما كانش عندي الوقت، يعني راه جيت من عند عمي وفطرنا وجلسنا على خاطرنا، عاد جيت للدار زربت عليها يعني دغيا. ولكن جات واحد الطنجيه ما كاين ما نقول لكم. دابا تشوفوا الشكل ديالها النهائي والله العظيم. انا كليت الطنجيه المراكشيه وصايبتها في داري والله العظيم الا بحال ما كاينش فرق نهائيا. تتجي بنينه، والحاجه اللي مصايبه في الدار راه كتكون بنينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها. انا دائما الحاجه اللي كنصايبها في داري وكتعجبني راه تنأكد عليكم تنقول لكم جربوها وعاودوا جربوها والله العظيم غادي تعجبكم. اللي ما عندوش اللحم راه ممكن غير بالدجاج، خذوا الدجاج وخدموا به. هذا الحمض هذا غادي نديرو غير من الفوق صافي. وغادي ندير ديك الثومه كما قلت لكم كديروا كركوبه. انا راه ما درتش واحد الكميه كثيره ديال اللحم، تقريبا درت نص كيلو شي حاجه، المهم ما كاملش كيلو. صافي من بعد غادي نضيف الزيت البلديه، ما ديروهاش في الاول كما قلت لكم باش داك اللحم ديالكم كيتبنن عفوا بالمذاق ديال الزعفران والسمن. تسدوا عليها تقريبا واحد ساعه 3 ساعه ونص على عافيه مهيله. ما تكثروش ليها الماء. هانتوما كما كتشوفوا طنجيه كتجي يا سلام يا سلام. المهم كما قلت لكم ديروا العافيه مهيله وخليوها تطيب على خاطرها.
هانتوما كما كتشوفوا اللحم كيجي زبده وكيجي واقف في هذيك الدغميره. اش غادي نقول لكم، جربوها وحكموا. الا عجباتكم قولوها ليا في الكومونتير، ما عجباتكمش قوليها ليا، ولكن انا متاكده غادي تعجبكم. دائما خصكم مع البساطه نصايب معكم هكا حويجات اللي هما ساهلين ديال ولاد الشاب، الحاجه اللي غادي تصدق لكم من اول تجربه. المهم سمحوا لي ما حطيتش لكم الكيكه، غادي يجي الفيديو طويل بزاف. واحد الكيكه اللي كتجي خطيره في المذاق، واحد الكيكه الصراحه اللي زوينه بزاف، كلاتها مرت عمي عجباتها بزاف، كتجي معلكه بالمذاق ديال النوغا. مازال ان شاء الله غادي نحط لكم غادي نحطها لكم في فيديو مستقل باش هكا تستافدوا اكثر. المهم كنتمنى ان شاء الله تجربوا هاد الطنجيه هذه وتردوا عليا. اللي بغى الحلوه اللي صايبت مرحبا، نحط لكم المقادير. المهم راني صورت فيديو ولكن ما بقاش عندي الوقت فين غادي نحط لكم الشكل الثاني ديال الحلوه. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا باللايك وبالتعليق الزوينه اللي دائما كتخليني نستمر. سمحوا لي راه يلا فطرت صايمه، الله يتقبل اللي صايمه صيام مقبول ان شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا طنجيه تتجي يا سلام يا سلام. المهم شاركت معكم نهاري بداكشي اللي فيه بلا زواق بلا نفاق، يعني صورت معكم داكشي اللي درت بالتفصيل، يعني ما زدتش شي حاجه. درت غدا فطور عادي ديال ولاد الشعب صافي. تما درت واحد شويه ديال الشلاضه، واحد شويه ديال الفريت، ويام ضروري من المايونيز، من المطارد عفوا، والكيتشوب. هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى نهاركم يدوز مزيان هو هذاك، وتكونوا دوزتوا العيد ديالكم بسلم وسلام. المهم تهلاو ليا في راسكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساونيش من الجيم، وكنأكد صايبوا هاد الطنجيه هذه وردوا عليا هانتوما غادي تجربوها وغادي تعجبكم. بسلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.